ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم الملبن، والنوع ده من الحلويات معروف في مصر باسم الملبن. في الدول العربية ليه اسماء كتير متعددة، منها مثلا راحة الحلقوم. هنعمل الملبن بتاعنا النهارده بطريقة بسيطة وبمكونات بسيطة جدا، وكمان هنعمله بدون جيلاتين. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا ما ننساش نسمي ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. ولو بتشوفيني من على اليوتيوب ما تنسيش تعملي اشتراك للقناة ولايك للفيديو، ولو بتشوفيني من على الفيس ما تنسيش تعملي لي متابعة للصفحة ولايك للفيديو. تعالوا يا امارات كده ندخل مع بعض على التقيل ونشوف عملنا الملبن بالنتيجة القمر. طبعا الصورة بتتكلم عن نفسها، وطبعا الصورة اصلا بتقول قد ايه الملبن جميل، قد ايه النتيجة ناجحة، والنتيجة بإذن الله مضمونة، ومن أول مرة بإذن الله هتعمليه هيطلع معاكي بنفس النتيجة اللي انت شايفاها. بس تابعي معايا الفيديو للآخر، الفيديو كله أسرار، كله تريكات مهمة جدا، وكل خطوة بنمشيها بتفرق جدا جدا في النتيجة النهائية للملبن بتاعنا. يلا تعالوا نشوف عملنا الملبن ده ازاي، ونشوف المقادير بتاعتنا عبارة عن ايه. اول خطوة هنعملها ان احنا هنحضر القالب اللي احنا هنشتغل فيه. عندي كده الحلة اللي انا هشتغل فيها، بدأت ان انا ابطنها بورق الزبدة وبديها دهنة خفيفة من الزيت، وبرش عليها طبقة من النشا، وبتأكد ان انا غلفتها كويس جدا بالنشا. دلوقتي هندخل على الخطوة التانية، وهي عندي ربع معلقة صغيرة من ملح الليمون، بدوبها في حوالي معلقتين من المية العادية من الحنفية، وبقلب كويس لحد ملح الليمون ما يدوب تماما. يا جماعة من ربع معلقة صغيرة ممسوحة، ما نكترش في ملح الليمون. لان احنا لو كترنا في ملح الليمون الملبن بتاعنا هيبقى مزز. لو هتشتغلي بالجرام هيبقى 1 جرام، متزوديش اكتر من كده. بنجيب الحلة بتاعتنا وبننزل عليها بكوبايتين من السكر، الكوبايتين من السكر بيعادلوا 400 جرام. بنزل عليهم بكوبايتين ونص من المية اللي هم نص لتر من المية، يعني 500 جرام. هسيب لكم المقادير مكتوبة بالجرام وبالكوباية في أول تعليق لو بتشوفيني من على الفيس، وهسيبهولك في صندوق الوصف لو بتشوفيني من على اليوتيوب. بقلب السكر مع المية لحد ما بحس إن السكر يعني بدأ يدوب نوعا ما. ودلوقتي ببدأ إن أنا أنزل عليه ب3 معالق كبيرة مليانة، يعني هرمية تمام، بما يعادل كام؟ بما يعادل 60 جرام من النشا. بقلب كويس جدا. طبعا الكلام ده كله لسه على البارد، لسه مفتحتش النار. بنقلب كويس لحد ما بنحس ان النشا بتاعتنا بدأت تدوب، وبعد كده هو بنبدأ نشغل عليها النار. بنقلب بالمضرب الكهربائي كده لحد ما نحس ان الخليط بدأ يتقل معانا بالشكل اللي احنا شايفينه. في الوقت ده هنبدأ نضيف عليه تلت كوباية من عسل الجلوكوز، ولو مش موجود عندك عسل جلوكوز اللي هو بيبقى البديل بتاعه العسل الابيض، التلت كوباية بيعملوا كام جرام؟ بيعملوا 100 جرام. هبدأ انزل كده بعسل الجلوكوز، وببدأ ان انا اقلب كويس جدا الخليط. وطبعا النار في الوقت دوت بتبقى هادية جدا، يعني بالظبط بتبقى زي الشمعة. الملبن يا جماعة او الحلقوم من الحاجات اللي بتحتاج صبر، وبتحتاج وقت طويل جدا في الطبخ بتاعها وفي التسوية. فلازم يبقى عندك صبر، ولازم تدي كل خطوة وقتها وكل خطوة حقها علشان تطلع النتيجة بتاعتك جميلة. شايفين هنا انا كنت بوريكي النار، بقولك شايفة اهو النار كده انا موطياها جدا لأقل درجة بالشكل اللي احنا شايفينه. بتفضلي تقلبي. وطبعا في الوقت ده ممكن تستعيني بصديق، بتجيبي حد كده من الاولاد يساعد معاكي، لان بجد بياخد وقت طويل وبيحتاج لصبر، او ممكن تعمليه وانت بتشطبي المطبخ. بس اهم حاجة ان انت ما تنسيهوش وتستني عليه فترة طويلة. شايفين هنا كان خلاص القوام زي ما احنا شايفين بدأ يتقل اهو، شايفين مش نازل من المعلقة الخشبية. وفي نفس الوقت لما باجي الم الخليط تحس ان هو مش بيرجع للحلة، للقاع بتاع الحلة بسهولة. في الوقت ده خلاص كده الملبن بدأ زي ما احنا شايفين كده هو يتقل. بنضيف عليه اللي هو ايه؟ ملح الليمون اللي احنا كنا مدوبينه في المية. من بعد المرحلة دي بنستنى عليه لحد ما بيكمل ساعة وربع، وبعد كده هو بنطفي عليه. بنفضل نقلب فيه كده من وقت للتاني. ولو وصلتي معايا لحد هنا في الفيديو ما تنسينيش باللايك والسبسكرايب لو بتشوفيني من على اليوتيوب، والمتابعة للصفحة لو بتشوفيني من على الفيسبوك. شايفين الملبن يا جماعة القوام بتاعه تقيل قد ايه؟ وطبعا باين جدا، واخد اللون الشفاف، اللون بتاعه فتح جدا جدا. اخر مرحلة عندي هبدأ اضيف معلقة كبيرة من مية الورد. مية الورد بتدي طعم جميل، وبتدي نكهة مميزة جدا للملبن. لو انت مش حابة طعم مية
مية الورد او مش موجودة عندك ممكن تستبدليها بفانيليا. بس بجد بجد مية الورد بتفرق جدا وبتديله الطعم القريب قوي قوي من الملبن اللي احنا بنشتريه جاهز من بره، وبتديله ريحة وبتديله طعم جميل جدا جدا. بنفضل نقلب، وشايفين طبعا كل ما انا بقلب القوام بتاعه يتقل، كل ما ابدا ازق فيه كده هو تحس ان هو ما بيرجعش بسهولة للحلة تاني وبيسيب القاع بتاع الحلة. في الوقت دوت المفروض لو انت عندك ترمومتر بنوصل درجة الحرارة ل 116، لو مش عندك خلاص بيبقى كده خلاص السوا بتاع الملبن بتعرفي ان هو تقل، لما بتيجي ان انت تلميه ما بيرجعش معاكي تاني لقاع الحلة. كده بتعرفي ان الملبن بتاعك استوى، بتطفي عليه النار. وتعالوا بقى يلا نصب الملبن ونشوف هنعمل فيه ايه. بنحضر طبعا، بنكون احنا محضرين من الاول القالب اللي احنا هنشتغل فيه. فدلوقتي زي ما انتوا شايفين كده بدأت ان انا اصب الملبن. شايفين الوصفة ما شاء الله، الوصفة الناجحة بتبان من اولها، بمجرد ما نزل تحس ان هو خلاص بدأ ان هو يمسك، لانه واخد السوى المظبوط بتاعه. وكمان طبعا زي ما احنا قلنا في اول الفيديو ان احنا الملبن بتاعنا النهارده مفيهوش جيلاتين. بحاول ان انا اسويه كده بظهر المعلقه لانه سخن جدا، وبنزل عليه بطبقه من برضو النشا والسكر البودره. او عايزه تستغني عن السكر البودره براحتك، ممكن تحطي طبقه من النشا بس، لكن بره بتاع بره بيبقى محطوط عليه نشا وسكر بودره. دلوقتي طبعا بعد ما مر عليه حوالي 4 ساعات فبدات ان انا اقطعه. ما بتدخلهوش التلاجة، الملبن ما بيدخلش نهائي التلاجة. دلوقتي علشان نقطعه لازم نجيب السكينه بتاعتنا ونبدأ ان احنا ندهنها بنشا وسكر، او تدهنيها دهنة خفيفة بالزيت، بس النشا والسكر بيبقى أفضل. شايفين شكل الملبن قد ايه جميل جدا. ودلوقتي بنبدأ ان احنا نقطعه. طبعا لازم في كل مرة ننزل السكينة بتاعتنا في النشا والسكر البودرة، وباخد كده القطعة اللي انا قطعتها وبحطها على بقية الكمية اللي عندي علشان تبقى كل القطع في حجم واحد وايه يعني حجمها متساوي وشكلها جميل. برضو لما نيجي نقطع قطعنا كده بالطول، ودلوقتي هنبدأ نقطع بالعرض علشان نحصل على المكعبات بتاعة الملبن. يعني هو بالنسبة لي انا يا جماعة ما بفضلش ان انا اقطعها كمية كبيرة، لان الحلويات دي من الحاجات برضو التقيلة. يعني علشان اللي ياخد القطعة ما يفضلش منها ويهدر منها، اللي ياخد قطعة يقدر ان هو يخلصها. شايفين قد ايه جميل جدا وشكله جميل بجد، والارتفاع والسمك بتاعه قمر جدا. دلوقتي هبدأ ان انا اخد كل قطعة من القطع اللي انا قطعتها وهبدأ الف كل الجوانب بتاعتها في السكر والنشا، علشان لما نيجي نبدأ نخزنه ونشيله يعني في العلبة الوقت ما هو يخلص ما يبدأش ان هو يلزق تاني في بعضه. لازم تاخدي كل قطعة كده بالشكل اللي انت شايفاه، تبدأي ان انت تلفيها من كل الجوانب في السكر والنشا. هنعمل طبعا الطريقة دي في كل الكمية اللي عندنا لحد ما نخلص الكمية ايه كلها. شايفين كده الطريقة دي طبعا لازم تغلفيه كويس جدا بالسكر وبالنشا. ان شاء الله ناوية اعمل لكم برضو مجموعة من حلويات المولد النبوي الشريف. لو انتوا عايزين يعني وصفة معينة او كده اكتبوا لي في التعليقات، وبإذن الله هحاول ان انا ايه اعملها لكم. وان شاء الله كده يعني ربنا ييسر الامور ويجيب الايام علينا كلنا بالخير والسعد والهنا، ويا رب كل سنة وكلنا طيبين. وطبعا الوصفة بتاعت الحلقوم دي يعني برضو اللي هي نفس الوصفة اللي بنعتمدها في حشو الكحك بتاع العيد. يعني وصفة جميلة جدا بنفس المقادير بنفس الطريقة. النتيجة والطعم تحفة بجد يعني. شايفين بغلف كل الكمية اللي عندي بالشكل اللي احنا كده شايفينه لحد ما نخلص كل الكمية اللي عندي. ونبدأ آخر حاجة بقى نعملها ان احنا نقدمها في طبق التقديم. وشايفين الشكل تحفة تحفة بجد بجد. يعني وصفة بجد احلى من بتاع بره، طبعا اوفر بكتير جدا جدا من بتاع بره. انضف بكتير من بتاع بره، فاهمين؟ دي كانت الوصفة بتاعتي النهاردة، وده كان الفيديو بتاعي. لو عجبكم الفيديو اتمنى ان هو في الاول ينال اعجابكم، ولو عجبكم ما تنسونيش باللايك والمتابعة للصفحة. وإلى اللقاء في فيديوهات تانية إن شاء الله.